بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أعزائي عزيزاتي المتابعين والمتابعات، المشاهدين والمشاهدات، التلاميذ والتلميذات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا بكم في حصة جديدة من حصص الدروس عن بعد التي نقدمها لتلاميذ المستوى الابتدائي وتلاميذ المستوى الإعدادي. إذا نعتذر عن هذا الغياب، كنا مشغولين بهذا الأسبوع اللي داز، كنا مشغولين بالفروض، الامتحانات والمراقبة، الامتحانات ديال المراقبة المستمرة. قدمنا ما فيه الكفاية من الامتحانات، الفروض المحروسة، المستويات الرابع والخامس والسادس، وكذلك بعض الامتحانات في الرياضيات والفيزياء والكيمياء بالنسبة للمستوى الإعدادي، الأولى إعدادي، المسار الدولي يعني خيار فرنسية. في هذه الحصة إن شاء الله سنستأنف إعطاء الدروس. غادي نبقاو اليوم مع الشابيتر نيميرو 4 متعلق بالمفاهيم الأساسية ديال الهندسة على المستوى. دونك هنا عندنا شابيتر 4 لي نوسيون دو باز دو لا جيومتري دون لو بلون، بمعنى اش كيقولوا لنا المفاهيم الأساسية للهندسة في المستوى. إذا الناس اللي مهتمين يتبعوا معايا. إذا أول مفهوم هو لو بلون. غونتان لو بلون هو المستوى. التعريف ديالو شنو هو المستوى؟ ديفينيسيون. دونك لا ديفينيسيون ديال ان بلون. Donc, qu'est-ce qu'on dit? Le plan est une surface infinie sur laquelle on trace les points, les droites, les demi-droites, les segments, ainsi que toutes les figures géométriques. كاشنو قالوا لنا هنا؟ قال لك المستوى هو واحد المساحة لا متناهية، يعني مساحة لا متناهية sur laquelle on trace، اللي عليها كنرسمو نقاط، كنرسمو مستقيمات، لي دغوات، لي دومي دغوات، انصاف المستقيمات، لي سيغمون، القطع اللي كتكون محدوده من الطرفين، انسي كو توت لي فيغور جيومتريك، وكذلك جميع الاشكال الهندسيه. نعطيك مثلا بحال الطابلو، مثلا السبوره، هذا سي ان بلون. الورقه سي ان بلون. السطح مثلا ديال الطاوله سي ان بلون. السطح ديال المكتب هو سي ان بلون. Deuxièmement, on dit aussi que le plan est un ensemble de points. Donc هنايا المستوى راه هو مجموعة من النقاط. إلا درتي مثلا نقطة ونقطة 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 ونقطة، دونك هنايا كيعطينا un ensemble de points. Deuxièmement, représentation. هنا غنديرو التمثيل ديال un plan. Le plan peut être représenté en classe par le tableau et par la feuille de notre cahier de géométrie. دونك هنايا قال لك ممكن اننا نمثلو هذاك المستوى بالطابلو، يعني السبوره ولا الورقه ديالنا ديال الدفتر ديال لا جيومتري. كرون دو شنو فيها؟ لي فيغور جيومتريك ايزويل. قال لك الاشكال الهندسيه الاعتياديه. من الاشكال الهندسيه الاعتياديه شنو هنا؟ غنبداو بلو بوين، هو نقطه. دونك نقطه، لو بوين اي ليليمون لو بلو سامبل دو لا جيومتري. نقطه قال لك هو واحد العنصر، هو الابسط عنصر في الهندسه. علاش؟ لاننا كنمثلوه بكروه كما غنشوفوا. دوزيامون ان بوين اي ريبريزونتي لو بلو سوفون بار اون كرو. دونك هو قال لك واحد النقطه كنمثلوها غالبا بعلامه. اذا انا ملي كندير علامه راه كنمثل نقطه. troisièmement un point peut porter un nom comme A B C D. دونك ملي كنديروا واحد العلامه، واحد النقطه، خاصنا نعطيوها واحد السميه. هذيك السميه كنعطيوها لي نوم ديال لي لتر بالالفابي. مثلا نقولوا لو بوين نديرو كروه ونديرو حداها لو بوين A ولا لو بوين B ولا لو بوين C ولا D الى اخره. Quatrièmement, deux points distincts sont deux points différents et ne portent jamais le même nom. دونك ملي كنديروا واحد جوج نقط، مثلا نقطه هنا ونقطه هنا، هما راهم جوج ديال النقاط مختلفه تماما، وما عمرهم كياخذوا نفس الاسم. ما عمرنا غنديروا مثلا واحد النقطه هنا نسميوها ا ونجيو لهنايا مثلا ونديروا نقطه اخرى ا. هذا خطا. علاش؟ لان هاد النقطه اللي غتكون مثلا هنا كتختلف مع هاد النقطه اللي غتكون هنا.
وبالتالي دو بوان ديستانغ هما مختلفين، سون دو بوان ديفيرون اي نو بورت جامي لو ميم نون، ما عمرهم كيختلفوا وما عمرهم غادي ياخدوا نفس الاسم. Cinquièmement, deux points confondus sont deux points égaux et représentent le même point. عندنا واحد جوج نقط مثلا لو بوان A و لو بوان A. هاد لو بوان A وهاد لو بوان A ما عمرهم كيكونوا مختلفين، كيكونوا منطابقين، بمعنى confondus. مثلا لو بوان A وكندير فوق من هذيك العلامة ندير علامة أخرى فوق منها، إذا هنا كنمثلها بلو بوان A دو فوا. إذا هنا كيكونوا في نفس النقطة منطابقين. هنايا غنديرو اكزومبل مثلا premièrement soit A et B deux points distincts on écrit A différent de B. دونك إلا كانوا هاد دو بوان ديستانك بمعنى مختلفين، عندنا هنايا A كنديرو هنا A وهنا B، هادو دو بوان ديستانك مختلفين. علاش؟ لأنهم متباعدين وما منطابقينش وعندهم جوج ديال الاسماء مختلفه، هذه عندها A وهذه عندها B، دو بوان. Deuxièmement, soit A et B deux points confondus on écrit A égale à B. إلا كانوا هاد لو بوان A و لو بوان B هما نفس منطابقين، بمعنى A راه فوق من B هاد العلامة، هاد العلامة بمعنى راه فيها جوج، فيها A وفيها B، وبالتالي هنا اوتوماتيكمون راه A هي B، A égale à B. نشوفوا دابا لا نوسيون ديال لا دغوات، شنو المفهوم ديال واحد المستقيم. ديفينيسيون: لا دغوات est une ligne droite illimitée des deux côtés. قال لك والمستقيم هو واحد السطر، واحد الخط هو illimité غير منتهي من الجوانب بجوج. ملي كنديروا خط من هنا مثلا كنديروا هكذا، اذا هذا غير منتهي من هذه الجهه وغير منتهي من هذه الجهه، بمعنى illimité des deux côtés يعني غير محدود من الجهتين. Deuxièmement, pour tracer une droite on utilise la règle. دائما ملي كنبغيو نرسمو مستقيم كنستعملو المسطره. علاش؟ باش يكون هذاك المستقيم بمعنى مستقيم بصح ماشي عوج. اذا كان عوج اذا غيمثل لنا شي شكل اخر. Troisièmement, une droite peut porter un nom comme D, delta, L, D', delta prime et L prime. دونك هنا هادو اسماء كنعطيوها لمستقيمات، ولكن هنا ردوا البال، ما عمري غندير دي وما نديرش بين قوسين. الا درت دي مثلا هنا ما عندهاش الاقواس راها كتعني ليا نقطه، وبالتالي اي حرف في لا لتر في الالفابي درت مثلا دي، الا بغيت نقصد بها نقطه كنديرها بدون اقواس، الا بغيت نقصد بها مستقيم كنديرها اونتر دو بارونتيز، اونتر دو بارونتيز، بمعنى بحال دابا دي هنايا اونتر دو بارونتيز. دلتا اونتر دو بارونتيز، ال كذلك لي بارونتيز هنا. دي بريم هذه كتسمى بريم، هذه الاشاره هذه كنقولوا دي اشاره بالعربيه، وبالفرنسيه كنقولوا دي بريم اونتر بارونتيز. دلتا بريم اونتر بارونتيز، ال بريم اونتر بارونتيز اكسيتيرا. جي بريم اونتر بارونتيز، او اونتر بارونتيز. ضروري هذوك لي دو بارونتيز باش كنفرقهم على لي بوين. Exemple, soit D et delta de droite. هما شوفوا لاحظوا معايا دي اونتر دو بارونتيز، هنا كنقصدوا بهم جوج ديال المستقيمات، دونك دي اي دلتا دو دغوات. ها هو شوفوا عندي دي هنايا ها هو بهذا اللون هذا الازرق، دي اونتر دو بارونتيز، كذلك دلتا اونتر دو بارونتيز. هنا vocabulaire, on considère la figure ci-dessous telle que D est une droite et A et B sont deux points distincts. دونك هنايا عندي هنايا واحد دلتا، عفوا واحد مستقيم دي، ها هو المستقيم دي اونتر دو بارونتيز، وهذا الدي هذا يمكن لي نزيد من هذه الجهه نطولو من هذه الجهه ونزيد نطولو من هذه الجهه. اذا هنا علاش؟ لان كنعرفوا لا دوات هو واحد الشكل غير منتهي من الجانبين. عندي هنايا راها في المستقيم دي، راه كتنتمي لهذا المستقيم دي، ولكن بي راه ما كايناش في المستقيم دي. دونك عندي و بي سون دو بوين ديستانك،
Le point A se trouve sur la droite D. هنايا A راه كاين فوق المستقيم D، يعني كاين في المستقيم D. هاد A هادي راه على المستقيم D. On dit que le point A appartient à la droite D. كنقولوا A تنتمي، بمعنى كتنتمي لهاد لا droite D. أما B دونك وكنكتبوها A appartient à la droite D. A هادي الكتابة بالفرنسية، وهادي هي الكتابة الرياضية. On écrit هذه كتابة رياضية. A appartient. Appartient هي دايرة بحال هذا الشكل هذا. A appartient à D. On dit aussi que la droite D passe par le point A. وممكن نقولوا D تمر من النقطة A. المستقيم D يمر من النقطة A. هي A appartient à D. بحال. Deuxièmement, le point B se trouve à l'extérieur de la droite. B هنايا كاين à l'extérieur بمعنى خارج المستقيم D. Donc qu'est-ce qu'on dit? On dit que le point B n'appartient pas à la droite D. كنقولوا A B ما كتنتميش للمستقيم D. ها هي B خارج المستقيم D، وبالتالي الكتابة الرياضية هي B n'appartient pas. كنديروا appartient ونضربوا عليها بهذا الخط هذيك، كنعنيو B n'appartient pas à D. On dit aussi que la droite D ne passe pas par le point B. La droite D ne passe pas par le point B. Remarque, هنايا appartient signifie appartient à. هذه هي appartient à، وهذه signifie n'appartient pas à. هذه la négation ديال هذه. Propriété يعني خاصيات هنايا. Par deux points distincts passe une et une seule droite. هنا واحد الخاصية مهمة. جوج النقط كيعرفوا لي مستقيم. إلا رسمت جوج النقاط مثلا كينتميو واحد المستوى، يمكن لي نعرف بهم مستقيم. بحال دابا عندي هذا الشكل هذا. On considère la figure suivante telle que A et B sont deux points distincts. A و B يكونوا مختلفين، بمعنى ما تكونش A كتنطابق مع B. إذا جوج نقط مختلفين يمكن لي نعرف بهم مستقيم، بمعنى هاد A و B كيعرفوا لي هذا المستقيم هذا، وبالتالي يمكن لي نكتب A B entre deux parenthèses. Donc qu'est-ce qu'on dit? On remarque que par les points A et B ne passe qu'une seule droite. ما يمكن يمر بجوج ديال النقط إلا مستقيم واحد. Cette droite porte le nom de AB ولا BA. يا إما كنقولوا la droite AB ولا la droite BA. ولكن دائما ما ننساش les deux parenthèses. علاش؟ لأن أي خطأ في المعنى الرياضي ديال واحد الشكل هندسي راها تقدر تعني لنا حاجة أخرى. دونك هنايا إلا درنا مثلا A B هنايا وما درناش les deux parenthèses راه غتعني لنا مسافة، وحنا مازال ما شفناش المسافة. مفهوم؟ إذا A B entre deux parenthèses ولا BA. ملي كنديروا لي دو parenthèses راه كنقصدوا بهم لا دغوات. إلا درنا A بوحديتها ولا B بوحديتها كنقصدوا بها un point. Propriété. Par un point passe une infinité de droites. ولكن واحد النقطة مثلا نقطة A هنايا يمكننا نرسموا ما لا نهاية من المستقيمات. نزيدوا هذا واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا. هذيك النقطة A غيدوزوا منها ما لا نهاية، يعني واحد العدد غير منتهي من المستقيمات. هذه هي ما معنى une infinité. هذه هي une infinité de droites. On remarque que par les points A passe une infinité de droites, plusieurs droites. ملي كنقولوا une infinité راها أكثر من plusieurs، بمعنى ما لا نهاية، شي حاجة اللي ما يمكنلهاش تنتهي. بالنسبة لي points alignés، les points alignés sont des points qui appartiennent à une même droite. aligné بمعنى مستقيمية، بمعنى كتنتمي لنفس المستقيم. هذه هي aligné. On considère les figures ci-contre. A, B et C sont des points alignés. A و B و C ما معنى aligné؟ أي أنها مستقيمية، بمعنى كتنتمي كلها لهذا المستقيم هذا. ولكن إلا كانت مثلا C خارجة هنا راه ما غاديش نقولوا A B C sont des points alignés، إلا ماشي على نفس المستقيم، ولكن إلا كانوا في نفس المستقيم هنايا كينتميو لنفس المستقيم كنقولوا aligné.
هنا شوفوا معايا هذا المثال، واش او اف جي سون دي بوين الينيي؟ الا ماشي مستقيميه. راها علاش؟ لان او ابارتيان à la droite، اس جي appartient à la droite، ما اف n'appartient pas à la droite، اف ما كتنتميش لهاد لا droite، وبالتالي دونك او اف جي ne sont pas des points alignés. هي هادي او اف جي ne sont pas des points alignés. دابا غنشوفوا لي بوزيسيون دو دروات، الاوضاع ديال جوج ديال المستقيمات. نشوفوا droite séquente. معناها les droites séquentes, deux droites séquentes sont deux droites qui n'ont qu'un seul point commun. بمعنى séquente انهم كيتقاطعوا بعضياتهم. راه جوج ديال المستقيمات متقاطعين، بمعنى غيكونوا مشتركين في نقطة واحدة. بحال هذا الشكل هذا، عندي لا droite D et la droite delta. Regardez bien. Donc le point A, le point A, c'est un point commun entre la droite D et la droite delta. بمعنى A راه هي مشتركة ما بين D و دلتا، بمعنى A كتنتمي ل D وكتنتمي ل دلتا. إذا جوج ديال المستقيمات متقاطعين بعضياتهم راه ما كيشاركوا إلا في نقطة واحدة، إلا كانوا منطبقين، وغنشوفوها في الوضع الجاي. On considère la figure séquente. On dit que D et delta sont deux droites séquentes en A. بمعنى كيتقاطعوا في النقطة A. On appelle A le point d'intersection des deux droites. كنقولوا بأن A هي نقطة تقاطع المستقيم D والمستقيم دلتا. هي المعنى ديال le point d'intersection de deux droites D et delta. Deux droites séquentes sont distinctes. جوج ديال المستقيمات متقاطعين في واحد النقطة واحدة هما مستقيمان مختلفان. هذا ركزوا عليه هذه. إلا كانوا واحد جوج المستقيمات كيتقاطعوا في نقطة واحدة، إذا فهذان المستقيمان هم مختلفان. دابا غنشوفوا لي droites confondues. معنى لي كونفوندي أن هاد المستقيمات المتطابقة، بمعنى واحد فوق الآخر. Deux droites confondues sont deux droites qui ont plus d'un point commun. نشوفوا مثلا عندنا دلتا وعندنا دي. دلتا ودي راه واحد فوق واحد، واش عندهم نقطة مشتركة؟ نو، عندهم une infinité de points communs، عندهم ما لا نهاية من النقاط المشتركة. On considère la figure séquente. On dit que D et delta sont deux droites confondues. On écrit D égale à delta automatiquement. D المستقيم D كيساوي دلتا. علاش؟ لأن هذا راه مطابق مع هذا. O delta égale à D. دابا غنشوفوا لي droites perpendiculaires. بمعنى لي droites perpendiculaires هما لي droites اللي كيكونوا متعامدين، بمعنى كيكونوا بعضياتهم واحد الزاوية قائمة. غنشوفوا هنايا deux droites perpendiculaires sont deux droites séquentes qui forment quatre angles droits. كيكونوا لنا 4 ديال الزوايا قائمة. شوفوا معايا هنايا، عندي دي وعندي دلتا، فعلا راهم بيربونديكولير يعني متعامدين، كيكونوا زاوية قائمة هنا وزاوية قائمة لتحت وزاوية قائمة هنا مقابلة لها وزاوية قائمة هنا على اليسار. هاهما ملونين عندكم هنايا. هذه إلا بغينا نرسموا واحد مستقيمان متعامدان دائما كنستعملوا المثلث، نستعملوا المسطرة ونستعملوا المثلث، لأن المثلث فيه زاوية قائمة، إحدى زواياه هي زاوية قائمة. On considère la figure séquente. On dit que D et delta sont deux droites perpendiculaires. On écrit D perpendiculaire à delta ou delta perpendiculaire à D. العلامة ديال التعامد كنمثلوها بهذا الرمز هذا، هكا وهكا. هذه هي معنى التعامد. Donc, par un point donné passe une seule droite perpendiculaire à une droite donnée. هنا قال لك من واحد النقطة مثلا هنا M كيمر مستقيم وحيد عمودي على واحد المستقيم D. هنا par le point M passe une seule droite perpendiculaire à la droite D. إذا إلا رسمت واحد النقطة مثلا هنا أخرى، غنرسم واحد المستقيم وحيد اللي كيكون عمودي على D. دابا غنشوفوا لا بروجيتي orthogonale et distance entre un point et une droite. دونك هنايا قال لك الإسقاط العمودي
وثم المسافة ما بين واحد النقطة وواحد المستقيم. هنا on considère la figure ci-contre. دونك دي هو واحد المستقيم، ها هو دي هو واحد المستقيم، وعندنا او à l'extérieur de D. معنى à l'extérieur de D بمعنى او كاينه هنا. ça veut dire ان او n'appartient pas à la droite D. هنا ما كتنتميش للمستقيم D، خارجه عنه. La perpendiculaire ou la perpendiculaire à D passe par E, coupe D en H. Ça veut dire العمودي على D، العمودي على D والمار من او كوب دي اون اش، كيقسم لينا هاد الدي في النقطة اش. اذا ها هو العمودي على الدي هو هذا، والمار من او والعمودي على الدي. نعم، كيقسم الدي كيقسمها في النقطة اش، وهاد او هادي هي المسقط ديالها هو اش، بمعنى هاد او هادي سقطناها على اش، بان هذا كيكون هذاك الاسقاط عمودي. دونك هاد او و اش هي لا ديستونس اونتر او اي دي. هاد المسافة هادي كتسمى هي المسافة ما بين النقطة او والمستقيم دي، و اش كتسمى هو المسقط العمودي لو بروجيتي دو او سور دي. اش هو المسقط العمودي ديال النقطة او على دي. اش est appelé projeté orthogonal de E sur D. هي هادي كتعني، قال لك اش هي المسقط العمودي ديال او على دي. او اش هنا المسافة، هنايا كنديرو جوج نقط او اش شي حداشي، هادي كنقصدو بها المسافة، لي ديستونس اونتر او اي دي. لا ديستونس هي المسافة. دابا غنشوفو لا دروات باراليل. لي دروات باراليل هما المستقيمات المتوازية. دو دروات باراليل sont deux droites non séquentes ou confondues. Deux droites parallèles sont deux droites non séquentes. هما ما متقاطعينش ولا منطابقين. اذا يا اما كنقولوا التوازي بمعنى واحد مختلف على الاخر، ولا واحد فوق واحد بمعنى منطابقين. لاحظوا معايا هنا الحاله الاولى، ها هما هاد المستقيمان دي ودلتا راهم متوازيين، بمعنى ما عمرهم غيتلاقاو، هذه هي نون سيكونت. والحاله الثانيه دي مع دلتا منطابقين، الجوج ديال المستقيمات منطابقه راهم متوازيين. On considère la figure ci-contre. شنو عندنا هنا؟ On dit que D et delta sont deux droites parallèles. هادو parallèles. On écrit D parallèle à delta ou delta parallèle à D. التوازي كنعبروا عليه بجوج خطوط صغار متوازية، هادي كتعني التوازي. Par un point donné passe une seule droite parallèle à une droite donnée. قال لك من واحد النقطة M كيمر واحد المستقيم وحيد غير واحد، وكيكون كيوازي المستقيم دي. هذه هي par le point M passe une seule droite parallèle à la droite D. propriété de trois droites. دونك غنشوفوا الخصائص ديال ثلاثة ديال المستقيمات. Si deux droites sont parallèles alors toutes séquentes à l'une et séquente à l'autre. إلا عندنا واحد جوج مستقيمات متوازية، كل مستقيم يقطع المستقيم الأول فهو يقطع المستقيم الثاني. لماذا؟ لأن المستقيم الأول والثاني متوازيان. إلا كان هذا المستقيم L كيقطع D، راه بالضرورة غيكون كيقطع حتى دلتا. علاش؟ D يوازي دلتا. Propriété: si deux droites sont parallèles alors toutes parallèles à l'une et parallèle à l'autre. دونك إلا عندك واحد جوج مستقيمات متوازية، اش كيكون عندنا؟ toutes parallèles à l'une et parallèle à l'autre. إلا كان شي مستقيم آخر كيوازي واحد فيهم، راه غيكون كيوازي حتى الثاني. هذه هي معناها. دونك إلا عندي مثلا دلتا كيوازي دي، وعندك ال كيوازي دي، حتى ال غيكون كيوازي دلتا. On considère la figure ci-contre telle que إلا كان دي كيوازي دلتا، شوفوا معايا دي كيوازي دلتا، et L parallèle à delta، و L راه parallèle à D. L راه parallèle à D، donc L غيكون parallèle à delta. Si deux droites sont parallèles alors toutes perpendiculaires à l'une et perpendiculaires à l'autre. إلا كان عندي واحد المستقيم، جوج المستقيمات متوازية، إلا كان واحد المستقيم واحد آخر عمودي على واحد فيهم غيكون عمودي حتى على الثاني. علاش؟ لأن عندنا دي و دلتا متوازيين. On considère la figure ci-contre telle que D perpendiculaire à delta
et elle la perpendiculaire à D. Donc, elle est perpendiculaire à delta. إلا عندي مثلا عندي دلتا و D متوازيين، واحد المستقيم ال هنا راه ما راسمينوش، واحد المستقيم ال عمودي على D راه غيكون عمودي حتى على دلتا. Si deux droites sont perpendiculaires, alors toute perpendiculaire à l'une est parallèle à l'autre. عندي مثلا هنا عندي D، عندي D عمودي على L. ركزوا معايا. D perpendiculaire à delta et L la perpendiculaire à D. D و دلتا كي دايرين D و دلتا متعامدين، ها هما شوفوا ها هما متعامدين، و L عندي عمودي على الدي. دونك اش غيكون كيوازي ال، غيكون كيوازي دلتا. Si deux droites sont perpendiculaires, alors toute parallèle à l'une est perpendiculaire à l'autre. إلا كان واحد جوج مستقيمات متعامدين، كل مستقيم كيوازي واحد فيهم غيكون عمودي على الآخر. نشوفوا دابا الدومي دغواط. دومي دغواط بمعنى نصف المستقيم. ديفينيسيون كما قبيله قلنا بان المستقيم راه كيكون ما محدودش من الجهتين. مثلا الا رسمت واحد المستقيم هكا غيكون ما محدودش من هنا وما محدودش من هنا. دابا لو دومي دغواط الا كيكون محدود من واحد الجهه، ولكن الجهه الاخرى كيكون غير محدود. La demi-droite est une partie d'une droite limitée d'un côté par un point appelé origine de la demi-droite et illimitée de l'autre côté. هنا نصف مستقيم كيكون عنده واحد الاصل، هذا هو معنى كيكون ليميتي دان كوتي باغ ان بوين ابولي اوريجين، كيكون الاصل ديالو من واحد الجهه هو نقطه، ومن الجهه الاخرى كيكون illimité بمعنى غير محدود. Exemple, on considère la figure ci-contre. Cette figure présente une demi-droite d'origine A et qui passe par B. On note AB. هنا عندي واحد نصف مستقيم، هنا الاصل ديالو هي A. ملي كنقولوا نصف المستقيم الاصل ديالو A بمعنى راه محدود من هنا، ما يمكنش نزيدو نرسمو واحد اخر هنا. اذا هنايا ها هو نصف المستقيم A وكيمشي لهيه AB، وراه كيدوز من النقطه B. اش كنعرفوا هذا النصف المستقيم؟ كنكتبوا الكتابه الرياضيه A. من جهه A كنديروا معقوفه، كنديروا واحد كروشي هكا، ومن جهه بي كنديروا قوس، بمعنى من جهه بي راه غير محدود ومن جهه ا راه هو محدود. لا droite AB s'appelle le support de la demi-droite. ولا droite الا بغينا نرسم واحد لا droite AB، المستقيم AB كيتسمى هو الحامل، ان سيبور، الحامل ديال نصف مستقيم AB. دومي droite opposée، نشوفوا دابا جوج ديال الأنصاف المستقيم يعني متعاكسين او متعاكسان. Deux demi-droites opposées sont deux demi-droites qui ont عندهم même origine au même support, un seul point commun qui est l'origine. شوفوا هنايا عندي نصف المستقيم، مثلا غنقولوا نصف مستقيم AB ونصف مستقيم AC. هاد نصف المستقيم AB ونصف مستقيم AC عندهم نفس الاصل، عندهم لو ميم اوريجين وعندهم لو ميم سيبور، نفس الحامل. سيغمون ديفينيسيون، دابا غنشوفوا القطعه. ما معنى السيغمون باللغه العربيه؟ هي قطعه. ان سيغمون اي une partie d'une droite limitée، هي واحد الجزء من المستقيم محدود، دي دو كوتي محدوده من جوج ديال الجهات، par deux points appelés extrémités du segment، كتسمى لي زيكستريميتي. ما عرفتش كيفاش غنقولهم بالعربيه. هنا النقطه A والنقطه B، هنا محدود من هنا ومحدود من هنا، هذه كتسمى قطعه، سي ان سيغمون. وكنمثلوها AB اونتر دو كروشي، كروشي الاول محدود وهنا من جهه B كذلك محدود، اذا كنديروا دو كروشي. لا droite AB s'appelle le support de segment. هنايا لا droite AB الا رسمنا المستقيم AB كيتسمى هو الحامل ديال القطعه AB. دابا غنشوفوا لا لونغور دان سيغمون. لا لونغور دان سيغمون بمعنى الطول ديال واحد القطعه. La longueur d'un segment AB, c'est la distance entre ses extrémités A et B, notée AB. Donc, la longueur ديال واحد القطعة هو المسافة AB. ملي كنرسموا مثلا واحد القطعة AB هكا محدودة من هنا ومحدودة من هنا، هذيك لا لونغور هي لا ديستونس، هي لا ديستونس AB، ولا ديستونس كنكتبوها
على هذا الشكل بدون معقوفات وبدون أقواس AB. Traçons un segment AB tel que AB كتساوي 5.5. دونك إلا بغينا نرسموا هاد السيغمون هاد القطعة AB كناخدو مسطرة وكنحسبو 5.5 وكنديرو لي كوتي ديال لي زيكستريميتي من جهة B ومن جهة A من A حتى ل B كنحسبو 5.5 ديال السنتيمتر. ها أنا حسبنا إذا من هنا حتى لهنا ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5 هذه 5 ديال السنتيمتر. إذا هذا سي ان سيغمون AB. سيغمون إيغو دابا غنشوفو ليزوميتريك بمعنى ليزوميتري ديال دو سيغمون جوج ديال القطع متساوية. كنقولو واحد جوج قطعات متساويين بمعنى عندهم نفس المسافة مثلا عندنا القطعة AB وعندنا القطعة EF. درنا هذا الرمز هنا التساوي شفتوه هاد العلامة هادي كنعنيو بها راه ودي القطعة AB والقطعة EF راهم متساويين بمعنى عندهم نفس المسافة. ما كيهمناش الاتجاهات تكون هكا ولا هكا ولا هكا كيهمنا حنا المسافة. هاد المسافة هادي إلا حسبناها بالمسطرة غنلقاو هاد المسافة كتساوي هاد المسافة. دونك كنقولو AB هكا لا ديستونس AB إيكال à la distance EF. D'abord, je fais le milieu d'un segment. Donc, le milieu d'un segment est le point qui appartient au segment équidistant à ses extrémités. Donc, كنرسمو مثلا عندنا واحد القطعة AB من AB. Le milieu بمعنى نصف القطعة. Donc, هاد E هذا هو le milieu ديال هاد لو segment AB. لو سيغمون AB. إذا المسافة من أو حتى ل B كتساوي المسافة من أو حتى ل A. إذا كنقولو AE كتساوي EB. كنرسمو هنايا كنوض عندي AB راه هي 6 سنتيمتر. دونك E appartient à AB. E خصها تكون كتنتمي ل AB. المسافة AE كتساوي 3 سنتيمتر والمسافة EB كتساوي 3 سنتيمتر. On dit que E est le milieu du segment AB. Si un point est le milieu d'un segment AB, alors كتكون عندي M appartient à B et AM كتساوي MB كتساوي AB على جوج بمعنى المسافة AB على جوج تما باش كنرسمو هداك لو ميليو ديال لو سيغمون. صافو دير أن AB كتساوي جوج AM et AB كتساوي جوج MB. أبليكاسيون عندنا واحد لابليكاسيون هنا soit EF un segment et j'ai un point tel que EF est égal à 3,5 cm et F le milieu du segment OG. دونك عندي F هو لو ميليو ديال لو سيغمون او جي. دونك إلا كان F هو لو ميليو سافو دير أن هاد المسافة هادي كتساوي هاد المسافة هادي. سافو دير أن أو إف إيت إيكال أ إف جي. سافو دير أن أو إف كتساوي جوج من أو إف وكتساوي جوج من إف جي. هذا هو المعنى ديالها. دونك هنا قال كالكيلون إف جي. هاد إف جي هادي كومبيان إيكال شحال عندنا؟ عندنا أو إف كتساوي 3,5 EF 3,5. Ça veut dire أن هاد EF المسافة F G شحال غتكون كتساوي؟ حتى هي 3,5. إلا كانت EF égal à 3,5 سنتيمتر وعندنا F هو لو ميليو ديال لو سيغمون OG. ça veut dire أن F G حتى هي كتساوي 3,5 سنتيمتر. EF غتكون هي 7. علاش؟ لأن غنديرو EF هي 3,5 و F G هي 3,5. غنديرو لا سوم ديال لي دو ديستونس 3,5 بلس 3,5 غتعطينا 7 سنتيمتر. دونك او جي ايكال 7 سنتيمتر. بروبريتي ريسيبروك بمعنى خاصية عكسية. سي AB est un segment et M un point tel que إلا كانت M appartient au segment AB AM égale à MB ça veut dire أن M هي le milieu ديال le segment AB. Application. Soit c'est un cercle de centre O de rayon R et de diamètre AB. قال لك السي هي واحد الدائرة المركز ديالها O والشعاع ديالها R والقطر ديالها هو لو سيغمون AB. ça veut dire إلا كانت AB هو لو diamètre ديال هاد لو cercle. Donc A هاد A le point A appartient au cercle C و B appartient au cercle C. Tracer la figure. قال لك رسم هنايا الشكل. Montrer que A est le milieu du segment AB. C'est normal. غتكون O المسافة O A كتساوي OB. Donc O غتكون هي le milieu ديال le segment AB. هي هذه.
دونك هنايا او هو لو سونتر ديال لو سيركل، A appartient à C et B appartient à C. Donc, automatiquement, puisque O est le centre du cercle C, donc la distance OB c'est R, ou la distance OA c'est R, donc شعاع كيساوي شعاع. Ça veut dire la distance OA est égale à la distance OB, ça veut dire O est le milieu du segment AB. إذا نتمنى نكون توفقت في الشرح، ونتمنى تكونوا فهمتوا. أضرب لكم موعد في حصة مقبلة بحول الله، ستكون مواكبة وموازية للدروس اللي عندكم في هذه المرحلة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.